بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم معنا في وصفة جديدة. اليوم ان شاء الله جيتكم بطارطة عيد ميلاد وجدتها لبنتي وحبيت نخدمها معاكم، لعل وعسى واحدة منكم تدي فكرة وتخدمها في دارها. يعني ما كاش كيما الحاجة اللي تخدموها بيدكم بمقادير بسيطة وسهلة، يعني تاع مبتدئين. واش عندي فيها كمكونات؟ عندنا هنا 4 حبات بيض مغسولين وممسوحين وبدرجة حرارة المطبخ. عندنا 120 غرام تاع سكر يقابلها 120 غرام تاع فارينة، باكي تاع خميرة الحلوى من وزن 10 غرام، فانيلا. هذو هما المكونات اللي فيها. دوك نبدا نخدم فيهم. انا بما انه المناسبه تاع عيد ميلاد تاع بنتي خليتهم هما اللي يخدموا، باسكو خدمت 3 من هذ لي بسكوي. لازم 3 لهنايا، واحد داروه هما وزوج كمل درتهم انايا. هنا نديروا البيض، قرصه تاع الملح. والبيض ناكد لكم لازم يكون بدرجه حراره تاع المطبخ، ما تجبدوش من الثلاجه، يكون سخون معاكم. نديروهم يطلعوا هكذا كما راكم تشوفوا لهنا. راه عاد هذا وين بدات تخلط فيه. لازم هنايا حتى يتضاعف الحجم تاعو، يدي لكم واحد 10 دقائق. راكم تشوفوا هنا البنات راهم يتناوبوا. هنا كما راهو يبان معكم في الصوره بياض اللون تاعو وثقال، ما عادش كيما الاول. هنا تزيدوا عليه الفارينه. انا كان فاتني المقطع هذاك، الله غالب. واش ديروا؟ تجيبوا هذيك الفارينه تاعكم اللي هي 120 غرام بالصفاي، تقسموها على 3 خطرات. ديروا يعني بشويه وتخلطوا من تحت للفوق حتى تدخل كامل في الخليط تاعكم كما راكم تشوفوا، وما تعودش تبان معكم هذيك الفارينه. تجيبوا بابي كويسون والسنيوان تاعكم وتكونوا سخنتوا الفرن تاعكم على 180 درجه وتدخلوها الطيب معاكم. انا الله غالب كان فاتني هذاك المقطع، وان شاء الله نحاول نخلي لكم الرابط تاع الطارطه كنت ديجا خدمتها من قبل. يعني اني دايره واحد 2 ولا 3 في القناه. يعني الا حبيتوا تفاصيل اكثر شوفوا هذاك لا فيديو. هنا بعد ما طابت معانا نحوها ونحطوها بجي. انا راني خدمه 3 راني حطيتهم. دوك نجو للطبق تاع التزيين. هنايا عندنا لا شونتيي، راكم تشوفوا درت كاس تاع شونتيي معمر بكاس ناقص اندوا تاع الماء. والماء يليق يكون بارد من الثلاجه، لازم يكون بارد مليح. ما ديروش الماء، ديروا الحليب اذا حبيتوا. هنا نجيب الباتور تاعنا ونجي نخلط. ودائما كي نجي نخلط لا شونتيي ما نزيدوش للباتور كامل، نبداو على السرعه الاولى، من بعد نخلطوا شويه، من بعد باش نزيدوا له. ماشي غير تشعلوه تزيدوا له لا فيتاس، لا لا، بالعقل زيدوا له هكذا باش تاكدوا بلي حتطلع معاكم وتتحصلوا على نتيجه مليحه. والحاجه اللي تخلي لا شونتيي تطلع معكم مليح هي لازم الماء ولا الحليب يكون بارد بالبزاف. هاي لكم هنا بعد ما طلعت معايا. هذه اللي حنحشي بها لداخل البسكوي، وعندي هذه اللي حندير بها التزيين. حبيت ندير لها هذا الملون الازرق. ندير الكميه من لا شونتيي اللي هو كاس دائما، ودائما يقابلوا كاس تاع ماء ماشي معمر، يعني دائما ناقص اندوا. وانا هنا اخترت الملون الازرق كما راكم تشوفوا. يعني تحبوا الوردي تحبوا اي لون ديروه يناسب التزيين تاعكم. انا كانت اختارت لي استعملت لها زينتها لها من الفوق بفروزن، الوغ هي لابسه الازرق، حبيت يعني يكون متناسق، درت لها اللون الازرق. هنا بعد ما طلعت معانا الكريمه لا شونتيي، وهنا السيرو كنت وجدته لي نشرب به البسكوي، فيه كيلة سكر ب3 كيلات ماء هكذا باش ما يجيناش حلو. نديروه فوق النار غير 5 دقائق ونحوه. بعد ما نحوه ندير له عطر الفراوله. او ليكم هنا البسكوي بعد ما وجد نجيبو نحطو، نوجد السيرو اللي نشرب به. انا اخترت التزيين تاعو بالفراوله، تحبوا بالبنان تحبوا بالاناناس كيما بغيتو. يعني الفراوله راه الموسم تاعها ونستغلوها. هذيك لا شونتيي اللي كنت طلعتها من بعد دخلتها شويه للثلاجه، يعني وجدت مرحله بمرحله. والبسكوي هذا كنت وجدته ليله من قبل، يعني نهار من قبل وجدت لي بسكوي، ونهار تاع العيد ميلاد خليته خاص بالمونتاج. هنا نديروا الفراوله، ديروا الكميه اللي حبيتوا. هنا درت واحد 4 حتى ل5 حبيبات، راكم تشوفوا يعني كميه معتبره. خلطها مليح مع هذيك لا شونتيي. هنا وجدت البسكويت تاعي الطبقه الاولى، نجي نشربها هكذا، نروحوا معاها بالبانسو حتى تتشرب لنا كامل. نعاود نذكركم باللي السيرو هذا اللي دايره فيه كاس تاع ماء، عفوا كاس سكر ب3 كيسان ماء، درتو فوق النار 5 دقائق قسمه ذاب لي السكر هذاك،
ونحيته ودرت عليه شويه عطر الفراوله. هنا نديروا طبقه نتاع لا شونتيي بالفراوله. بعد ما نسويوها كامل نزيدوا لها الطبقه الثانيه تاع البسكوي، نعاودوا نشمخوه ونعاودوا نديروا طبقه ثانيه تاع لا شونتيي. اما هذه الطبقه الاخيره كيف راني شمختها بالسيرو، من بعد نزيد فوقها لا شونتي. هنا ما نحتاجهاش يعني مسرحه مليح، وما نحتاج طبقه كبيره باسكو يعني حنحط لها هذا الورقه نتاع فروزن من الفوق. يعني الورقه هذه تاع غوفريت وتنتكل ويحبوا الاطفال. انا كانت هي اختارتها بغات هذه درتها لها، ما خليتها لهاش في خاطرها. ولا كان حبيتوا تزينوها بالشوكولا ولا طريقه تولي لكم حتى هكذا وتخرج شابه. دوك نقص لها هذوك الاطراف اللي بقاو منا، اللي بقاو لي هذوك زياده كامل اللي ما جاوش ملاح، نحيهم وزيد نزينها بلا شونتيي هذيك اللي درتها باللون الازرق كما خبرتكم من قبل باش تجي متناسقه. هنا بعد ما نحيت الاطراف راكم تشوفوا فيهم من الغد راهم محطوطين، نجي نكملها التزيين تاعها دائما بلا شونتيي غير بطريقه بسيطه، ولكن اي حتخرج معنا الطرطه هذه شابه وخفيفه وبنينه، ويعني ابسط طريقه تاع مبتدئين، ما راهيش يعني خدمه تاع محترفين. كيما راكم تشوفوا لهنايا اي وحده تقدر تنجح معاها وتتحصل على احسن نتيجه. انا هاد الاطراف حبيت نخليهم هكذاك سامبل باسكو راهي مزينه من الفوق وما يبانوش معانا. دوك واش ندير؟ ندخلها للثلاجه نخليها تزيد تبرد ترتاح. وهنا ثاني كان فاتني كنت زدت لها شويه عقاش من الفوق هنا كيما تحبوا، وزينتها بالفراوله من الاطراف هكذا باش نكسر اللون نتاعها. عيد ميلاد سعيد يعني كل عام وانتي بالف خير، العقوبه العام الجاي ان شاء الله. لكم هنا النتيجة النهائية، فرحت بها بزاف ونتمنى تجربوها وتفرحوا بها وليداتكم. ما هيش حاجة صعيبة، يعني تجربوا ان شاء الله تنجحوا وتتحصلوا على احسن نتيجة. لكم لهنايا بعد ما بردت معانا وحان الوقت تاع التقديم تاعها، خرجتها من الثلاجه كما راكم تشوفوا. بعد ما تشربت مليح هذاك السيرو تاعها تشمخت معانا، ومع هذيك لا كريم جات معانا مشربه وجات معانا خفيفه للداخل. دوك تجي تقسمها معاكم. لهنا هي دارت 9 سنين في عمرها، العقوبه ل100 العام ان شاء الله. ما حبيتش نحط هذيك الشمعه باسكو كانت كامله. الى ان القاكم في فيديو اخر، دمتم اوفياء، سلامي للجميع.